لك على الموقع شعرك وعيوني بتدمع والمثلك مش عم ينفع وسكوت سكوت سكوت سكوت. يا نعمان النعامين انتي وين واحنا وين؟ جبتولي سمكة سردين ومتعود اتعشى حوت. هاي قصة اسماك السردين حروف مغنيها من سنين مع معظم الفنانين. تفضل عارشي بيفوت. علي يا نعمان بإلهامك اعرف مين القدامك تحتك واعي من عظامك او راح فتتها كالبسكوت. كل اللي غنوا بافكاري بعيد ومن مضماري ومن افكاري ومن اشعاري الكل اللي بيعيد بيوت. انا بيصاري في عزيمي وبيمين القوة العظيمة ولا يغني ابن فطيمي الكل قباله يعطي سكوت. انا لو جابونا بالساحات ما بيني وبينك بالذات رح تتقيم بالقشات وراح اتقيم بالياقوت. على اي قش من القشات وجبتوا على قلب الساحات احنا فوق الطيارات تعلمنا عن نجم تفوت. يا جاي تحاور للمعجم اسكت لحتى تسلم وتفضل وادخل عجهنم يابا عجهنم بجريك وفوت. يا جاي تحاور للقاموس جاي يعطيك الست دروس او ترجع مثل العروس منعم عبيتك ببيوت. انا غنيت لك هالقصيد وانتي عن الشعر بعيد لو انك ريال مدريد وعشباكك باليد شوت. انا معي رايح تتغلب انا سبع وما كنتش ارنب بالي غني ومؤدب وياك اسمع لك نبرة صوت. والسبعة على قبالي ارنب والارنب بوجودي ذرنب. انا لو انك على المذنب بزعمي راح تلقى للموت. على شمال الجو مكهرب والارنب ما سرنب يضرب حتى من كفي يقرب واسحب له من السيف المفتوح. نحن القوة ونحن المجد ونحن البرق ونحن الرعد ونحن الجزر ونحن المد ونحن العطاء الشطآ. اي نحن الصخرة ونحن الصن ونحن الانس ونحن الجن ونحن الدل ونحن البن ونحن القهوة والبلجان. يابا لا انت الجن ولا انت الانس ولا انت المس ولا انت المس عادمك بحياتك حس ولما تتحدى النعمان. يا جلماوي بمجالي لسه ما عندك مقالي بتوقف على شمالي وانا حطيتك على الايمان. على عشمالك قلبك موجود لسه بدمك معدود اعطي رسول وزيد رصوص وترويلك الشطآن. الجلماوي يقولوا لي مين لو ينزل على الميادين لو حركت الرئتين وبفجر من تحته بركان. انا قلبك عشمالك موجود يلي بدمك مرصود اعطي الناي واعطي العود ومون حبات الاغصان. انا برضو انتي عشمالي بالكيف وبالدلالي بتضلك انتي طوالي والقائد يوقف على اليمان. انا يا محبوب بتجلي اسم الفكرة والغلي ومحرم ع حفل الدلي انه ينزل على الفنجان.